Donc voilà. Je continue donc. Voilà. Donc là, le mineur بتاعي قداش لي؟ 2 1 moins 1 moins 1. moins 1. Oui. Là, 1 1 1 0 1 1. Là, 1 0. Là, 2 1 0 0 2 1 0 0. الأخرانية 2 1 0 1 2 1 0 1. نعمل كالكول تاع هذه باش تعطينا 0 هيك ولا؟ هذه 0. هذه اللي بعدها باش تعطينا زي 0. هذه قداش تعطينا؟ 1 moins 1 باش تعطي 1 تقعد 1 سيني بلوس لن moins 1 باش تعطي 1 وعندنا سيني moins 1 لن 1 لن عندي moins 2 plus 1 moins 1 نزيد سيني moins تولي 1 سي بون صحاح كيكا لنا moins 1 لنا تعطي 0 ولنا باش تعطي 2 باش تعطي 2 نترانسبوزيها الماتريس هذه شنو باش تعطيني 0 0 1 1 ومن بعد moins 1 1 1 moins 1 1 1 والاخرى moins 1 0 2 2 فوالا وهذه نقسمها سور قداش قلنا ديال الديترمينون تاعنا قداش 1 فوالا دونك 1 دونك ريالمون تيقال لك واو فيت هي بيدا باش تطلع ا موان 1 صحيح ولا؟ هذه اللي كنرجع لنا هي بيدا باش تطلع باش نقسم 1 sur 1 فوا لا ترانسبوزي دو لا ماتريس دو كوفاكتور دونك فوالا دونك لنا باش تعطيني هذه لا ماتريس فوالا ا موان 1 تيقال cette matrice سهل دونك لنا جوست نعمل لابليكاسيون تاع الكوفاكتور اوكي نعملوا ضريبه في الكاتر شنو عندنا الكاتر هذا اكزرسيس 5 هذايا شوفوا فوالا قال لك اعطاك 3 فيكتور وقال لك ديتيرميني لو فيكتور u est égal à u1 moins u2 plus 2 u3 on a ces deux calculs هكا ولا عندك 3 فيكتور il suffit de remplacer هذه كان باش نعمل كوريكسيون exercice numéro 5 شو باش نعمل il suffit لنا باش نجي ونعوض u1 بالفالور نتاعها من بعد شنو قلنا moins u2 et 3 plus 2 et 3 ايكال شنو باش تعطيني في الاخر باهي توا اني باش نعمل 1 موان 0 باش تعطي 1 و بلس 4 باش تعطي 5 0 موان 1 باش تعطي 1 في الرون ثاني تعطي 1 بلس 2 باش تعطي 3 فوالا وفي الاخر 1 3 موان 2 باش تعطي 3 بلس 0 باش تعطي 3 دونك هذا كيفاش نعمل U1 moins U2 plus 2 U3. Montrer que la famille E1 est une base. Il suffit de connaître une base. Cette famille est une base si elle est libre et génératrice. الكام تاعنا يسوفي باش تكون ليبر هكا بور ديمونطري اللي هي باس خاطر عندنا خاطر لنا كا بارتيكولير اي اللي هو النومبر دو فيكتور est égal à quoi dimension
dimension de quoi? De R3. D'où il suffit de démontrer quoi? Qu'elle est famille. libre pour former une base de R3. وكيفاش نجم نخدمها réellement اللي هي c'est une famille libre. هو نجم نحطهم sous forme d'un déterminant A. نحطهم بجنب بعضها. باش نجي يعني نحطهم sous forme de soit A. وناخذ les vecteurs هذوك باش نحطهم sous forme d'une matrice. En termes de déterminant. واش تولي عندي لنا باش نجي لنا j'essaie de faire comme ça. دونك نحطهم جنب بعضهم لي فيكتور هذوكم باش يعطيونا ماتريس كاري ولا الاولى شنو هي؟ 1 0 1 وي 1 0 1 ما نساش نحطهم اون ليني ولا كولون سا دورونج با. والثاني 0 moins 1 moins 1 moins 2 والثالثه 2 1 0. Je me dis que cette famille est libre si seulement si déterminant de A différent de 0. Mais on a quelques déterminants de A là. Quelques déterminants de A égale déterminant. Attendez, je vais le prendre en termes de déterminant. Je me chatine. Déterminant de A égale donc voilà. Déterminant de A égale à quoi? De A. عندي je maximise le nombre de zéros. نعملو كولون 1 نجم نعمل كولون 3 moins كولون 1 شو تولي عندي؟ Regarde quoi? Je fais la différence colonne 3 moins colonne 1. وهذه تقع moins 2 وهذه moins 2. هكا. وإذا كان نحي المينور نتاعي شو مش عاطيني؟ مش عاطينا لنا 2 plus 2 hein? Oui. 2 plus 2 ça égale à 4. Ah, voilà. اللي هي différent de 0. Donc شنو نجم نقول؟ Cette famille est libre d'où elle forme une base de R3. فهمنا؟ forme une base de R3. هيك je نستعمل الديترمينون باش نديمونطري اللي هي ليبر ولا لا. نجم نستعملها بك اللامدا لي لامدا باش نجي نقول il existe des lambda i où je démontre tous les lambda i égale à 0. Somme de lambda i ui égale à un vecteur L. Donc on démontre les colonnes, les lambda, colonne égale à z. Mais les déterminants c'est plus simple. Hein? Ok. Montrer que cette famille est une base de R3. Donner les coordonnées de V dans la base canonique de R3 et dans la base B. Donc là, on a réellement le V égale à quoi? Le V le primaire bicri. Voilà. Et la base canonique est la suivante. Voilà, donc elle est égale à quoi? Elle est égale à 5 fois 1, 0, 0. Elle est la base canonique. Plus 3 fois 0, 1. كما الباز orthonormée في البلان تاعنا 0 1 1 0 الاي والجي. اما هذه في الديمونسيون 3 بلس 3 فوا 0 0 1. فوالا اش عملت هذا 0 0 1.
est égal. نجم نحط لنا par exemple est égal à نسميها E1 5 fois نجم هذه نسميها E1 5 fois الباز الأولى الفيكتور الأول اللي هو E1 plus quoi plus 3 voilà 3 E2 مش عندنا E2 plus 3 3 hein 3 فهمنا؟ دونك هذه الباز كانونيك هذه ال E1 وال E2 وال 3 هذوما ال 1 0 0 0 1 0 0 0 1 هي الباز كانونيك. كي نحب نلوج على الكوردوني نتاع ال V en fonction de U1 U2 U3 هي بيدها دونك هذه égale à quoi en fait le V est égal à quoi égal à 5 3 3 et dès que je cherche à trouver les coordonnées est égal à quoi نجم نسميها égal à X نسميهم X par exemple X V1 شنو عندي en fait U1 X U1 X U1 voilà plus Y مو هذوما لي كوردوني نتاعي ولا Oui. Y V2 U2 plus Z U3 voilà لازم نلوج الإكس والY والZ اللي هما qui s'expriment en fonction de quoi en fonction de des coordonnées bon donc شنو باش تولي عندي لنا est égal هات نعوض en fait ال U1 باللي coordonnées نتاعها U2 U3 est égal à X fois U1 شنو هي en fait هي mon 1 0 1 Oui. voilà لما نجيب بلاصة U1 نعوضها بال 1 0 1 وبلاصة U2 0 moins 1 moins 2 باش تولي عندنا 0 moins 1 moins 2 ولنا شنو باش تولي عندنا U3 هي 2 1 moins 2 2 1 moins 2 voilà بي إذا كان باش نكتبها سو فورم دان سيستيم هي دي إذا كان نكمل نديفلوبيها ليكريتور هذه اللي عندي باش تولي عندي 5 3 3 إيجال 5 3 3 إيجال إكس 0 Y صحيح ولا؟ إكس بلس 0 Y بلس 2 Z نحى هذه واللي بعدها باش تعطي 0 X موان Y معناها بعدها شنو باش تعطينا؟ باش تعطينا موان Y بلس Z والثالثة X موان 2 Y موان 2 Z voilà شو اللي عندي سيستم فيه 3 équations 3 inconnus اللي كان توا je vais prendre ça على اساس اللي هو c'est un système que je cherche à résoudre شنو باش تولي عندي لنا en fait لنا je vais trouver le système suivant باهي ترى باش تعطينا x moins 2z égale à 5 ومن بعد Plus de Z ولا moins de Z oui هذه moins 2z مش 2 1 moins 2 Oui. صح ولا؟ أي صح
ومن بعد موان زي بلوس زد يقرا لا مسيو كومبيان؟ نحكي على الأولى. مسيو نحكي على الأولى إكس بلس دو زد. اش كتبت تاني؟ استنى لحظة برك. اكس بلس 2 زد اي صحيح صح. اكس بلس اي ولنا موان زي بلس زد يقرا كومبيان؟ يقرا 3 و إكس موان دو زد موان دو زد إيكال 3. فوالا اكس لنا يقرا 3. باش نحاول نطلع الاكس واليكغيك والزد السيستم هذا. دونك لنا جو دوا ديتيرميني الاكس واليكغيك والزد كوم سويت. باهي من بعد مسيو نجمو نعملو الأن موان 3. الاولى الثالثه شنو باش يقعد لي الاولى الثالثه؟ نحى الزد والإكس تغادك إيكغيك. واش خاطر تولي 4 زد 4 زد تولي تولي 4 زد. اسمعني نجم نقول لنا هذه الاولى. شوف باش نكسبريمي اكس ان فونكسيون دو زد وي ان فونكسيون دو زد نعوضهم في الثالثه. هذه نجم نقول اكس ايتيكال 5 موان 2 زد. ولنا نجم نقول الاولى هذه اكس ايتيكال 5 موان 2 زد. 2 زد تجيب على اليمين والايكغيك نجيبها منا. شنو باش تولي؟ باش تولي ايكغيك ايتيكال زد موان 3 ايتيكال زد موان 3. كي نحاول الايكغيك من باش تولي ايكغيك ولا باش تقعد لي زد ونزيد 3 تولي موان 3 ونجي نعوضها مننا بالاكسبرسيون تاعها. نعوض الاكس بالفالور نتاعها فونكسيون دو زد تولي 5 موان 2 زد واليكغيك هذه نعوضها بالاكسبرسيون نتاعها تيجي زد موان 3 باش تعطينا 2 فوا زد وبعد 2 فوا موان 3 معناها موان 6 تيجي 3. هات نحسب لي زاد وحدها ترى نحسبوا يلا الاخرانيه بالكل. دونك سي دو ريزودر سا سي من بعد شنو باش تعطيني ان فيت؟ لنا سافا مي دوني موان 2 زد موان 2 زد موان 2 زد باش تعطينا. هات نجيبهم منا باش يعطونا 6 زد. من هيك 6 موان 6 ماني حولتهم على اليمين ولات 6 زد ولا باش تولي موان 3 و3 اللي كانت على اليمين باش ترجعها على اليسار باش تعطينا 6 زد. هي موان 6 زد على اليسار. كي تحولت منا شو ولات 6 زد وهذوما يتنحاو تو. وي هما 2 فوا زد موان 3 فن 2 وين تحكي لنا بجنبها اي هذه لازم. On peut aussi 2 fois z moins 3, z moins 3 entre parenthèses. اي 2 فوا زد. هي هكا كتبت موان 2 فوا زد واضرب 2 فوا موان 3 كتبتها موان 6 ولا لا؟ هي عندي اسمعني اني انت ما هو في السيدي موان تولي بلوس صحيح عندي موان 2 يعني صحيح عندي دونك تولي بلوس 6 هاي صحيح هاي تمام. فوالا دونك هذه تولي بلوس 6 هاي صحيح. باهي وهذوما ما حولتهم. دونك قلنا موان 2 زد موان 2 زد موان 2 زد حولوا من غادي ولاو فوالا. دونك خليني نرجع لنا هكا سي بون. هذوما باش نحاول موان 2 زد موان 2 زد موان 2 زد باش يوليو 6 زد. كي جبتهم على اليمين سي بون هكا صحيحه. 5 بلس 6 قداش 11 موان 3 قداش باش يعطيونا 8 وي معناها الزاد نتاعي قداش؟
Z est égal à 8. Oui. Ça marche 8. Donc 8 sur 6, elle est égale à 4 sur 3. 8 sur 6, c'est 4 sur 3. 4 sur 3, صحيح ولا؟ 4 sur 3. والY est égal à Z moins 3. كي نعوض لنا شو مش تعطيني؟ Z moins 3. Et 4 sur 3 moins 3 sur 3. معناها 4 sur 3 moins 9 sur 3. 4 moins 9, hein? Moins 5 sur 3. 5 sur 3. واحد المقامات معناها directement. ولنا est égal à 5 moins 2 fois. Moins 2 fois 4 sur 3. معناها moins 8 sur 3. معناها 15 sur 3 moins 8. 15 moins 8 قداش؟ moins 15 sur 3 تعطي. أي. Hein? 15 moins 8, je t'ai dit 7. 7 sur 3. Je vais le calcul comme ça, normalement. Ça y est, hein? Ouais. Voilà. Donc, qu'est-ce que j'arrive à trouver? J'arrive à trouver, et le V taille est égal. Maintenant, je vais faire une vérification, le calcul, ça y est, est égal à quoi? X موقيناه ولا X قداش؟ Hein? 7 sur 3. 7 sur 3 fois U1, moins 5 sur 3, moins 5 sur 3 fois U2, plus 4 sur 3, plus 4 sur 3 fois U2, U3. Voilà. وهذوما هما les coordonnées. شنو هما les coordonnées de V dans la base U1, U2, U3. Donc شنو لقينا احنا لابا؟ Donc, 7 sur 3, moins 5 sur 3 ou 4 sur 3, sont les coordonnées de V dans la base B. Donc, qui représente les coordonnées de V dans la nouvelle, dans la base B. Voilà ce que je viens de travailler, voilà. C'est bon? Oui. Juste me ثبت في الخطر عندي correction, donc j'essaie de vérifier. كان الكالكول نتاعي صحيح ولا لا. المهم فهمتوا البرانسيب كيفاش نطلع لي كوردوني في باز. نطلع سيستيم نسيبوزوهم هذوك اكس واي زد ولا لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3. هاك الكوريكسيون ظهري موجود على البلاتفورم. فوالا باس كانونيكسيون. تري ثبتوا. دونك قداش لقينا احنا ديترمينون؟ 5 3 3 dans la base coordonnées 5 3 sont dans la base canonique 3 sont 5 3 3 et ces coordonnées celles de qui sont 1 moins 2 1. donc لنا juste نثبتوا في الكالكول خاطر لنا ريزلتا حاضره. donc 1 moins 2 1 1 moins 2 2. احنا ديجا في juste لنا j'essaie de voir طرحنا ال V هي بطبيعتها من غير ما نعمل كالكول. دونك لما خاطر هو ديجا احنا كي عملنا الكالكول هي بيدها ال V هذه. دونك تيجا 1 اللي هي الاكس لازمها تطلع لي 1 واليغريك هي تطلع موان 1 والزد باش تطلع تيجا 2. معناها احنا حتى بالكالكول نورمالمون نوري دو تروفي يطلعش عندنا فوت دو سيني حاجه كذا. الاكس لازمها تطلع 1 خاطر 1 فوا يو 1 واليغريك هي موان 1 والزد هي يجالا 2 خاطر عندي ديجا لي كوردوني. ترى استنى خلينا نثبت. معناها كلها غلط. لا فما فوت دو سيني. لحظه برك لان باش نثبت. نكون في الإيجريك وقت عوضنا في الثلاثة. استنى اي فوالا خلينا نعاود نثبت. اليو 1 عاود اعطيني اليو 1 هي 1 0 1 ولنا 0 موان 1 موان 2 والاخرى 2 1 موان 2. باهي هذه 1 0 2 1 موان 2. دونك باش نعمل ديفلوبمون لنا شنو باش نلقى؟ باش نلقى اكس بلس 0 y بلس 2 زد. هذه صحيحه؟ باهي ثبتها بعد. واللي بعد باش نلقى 0 اكس موان y بلس زد. هذه صحيحه. فوالا. ومن بعد تالي جو في تروفي كو x moins 2y moins 2z. Voilà.
هذوما صحاح، هذوما باش يكونوا ايجال، واحده 5 واحده 3 واحده 3. احنا شنو عملنا كوم اوبيراسيون؟ قلنا الاكس ايجال 5 موان 2 زد، هذه صحيحه، والايغريك هي ايجال زد موان 3 كي جبنا الايغريك منه ايجال زد موان 3. Monsieur Z2 1 0 Z2 1 0 الفيكتور في U3 U3 اي مشي صحيح. هذا زيرو لنا هيك زيرو. اي يمشي. كي باش نعوض دونك لنا يعني ما عملت نقلتها من الاول بالغلطه. نقلت الثانيه فوالا 2 1 0 يعني قعدت نخدم بهذه ولا هذه الماتريس ترانسفورمي غلطتني هي فوالا. واش تولي هذه باش تنحى مالها هذه باش تنحى، ولنا اذا كان هذه باش نحيها من السيستم تاعك جوست باش نثبت اللي لي كوردوني صحاحه. دونك شنو قلنا؟ قلنا كو اكس est égal à 5 moins 2z، مش مشكله. دونك لن est égal à 5 moins 2z يعني هذه x، وهذه moins 2z هذه تتنحى من الإيكواسيون هذه باش تتنحى. دونك هذه باش تولي عندي لا 5 moins 2 voilà باش تولي 4 زد لن 4 زد وزد باش تطلع 8 sur 4 باش تطلع égal à 2 باش تطلع égal à 2 فوالا. واش كان نعوض لنا égal à 5 moins 2 fois 2 قداش 5 moins 2 fois 2 5 moins 4 باش تطلع لنا 1 ولنا 2 moins 3 z égal à 2 moins 3 باش تطلع moins 1 فوالا. دونك ليكواسيون تاعش باش تولي égal à 1 x معناها والإيكغيك قداش moins 1 معناها باش تعطيني moins u2 plus 2 u3 voilà u2 u1 moins u2 plus 2 u3 هذا حسب الريزولوشن تاع السيستم اللي هو عطاها لي من الاول. دونك توليكا عطاني u1 moins u2 plus 2 u3 هكا ولات صحيحه؟ وي سي بون. راني خاطر من الاول كي حسبتها عملتك الماتريس ترانسفورمي وحسبتها moins 2 z صحيح. فوالا هيك يولي عندي الكوردوني نتاعي شنو هما؟ دونك 1 moins 2 1 moins 1 2 اللي هما ديجا عطاهم لنا دوني في اما كان ما عطاهمناش هو سيبوزون ما عطانيش الريلاسيون ما بين الفي والاو 1 والاو 2 والاو 3 وقت لازم يطلعها بالطريقه هذه معناها جوست هذه معناها نجم نحطوها كوم كومبليمون باش نجم نطلع الكوردوني في باز. اخر كيستيون هما قداش الديمونسيون تاع الباز بي؟ الديمونسيون تاع البي لنا قداش؟ يعني moi j'ai démontré اللي عندي une base B U1 5e في لنا نرجع معكم لينونسي déterminer les vecteurs كذا montrer que la famille U1 U2 هذه نسميها الباز B نسميها B c'est une base de قداش ديمونسيون تاعها الباز هذه؟ اخر كيستيون. Dimension est le nombre de vecteurs d'une base. قداش عندي من فيكتور؟ 3. Voilà, donc dimension. نحسب le nombre de vecteurs. هذيك ça désigne dans ma dimension de B. هي شنو en fait? C'est égal à 3. Ça représente quoi? Pour le nombre de vecteurs qui forment cette. قداش عندي من فيكتور لنا؟ 3. Voilà, il faut compter le nombre de vecteurs. هذاك ça représente la dimension. Voilà, هيك نكونوا كملنا الاكزرسيس نيميرو 3. جوست في الاخر معناها سي با اوبليغاتوار باش نخدمها بك السيستم خاطر عطاها لي ريلاسيون ما بين الفي والفي 1 والفي 2 والفي 3 اماني ريالمون نجم اذا كان ما يعطينيش الليزون نطلعها بالطريقه هذه. كومون جو تروف لي كوردوني d'un vecteur quelconque dans une base. Voilà.